الحياة كلها أسرار، فيها الحزين وفيها الفرحان، فيها الطيب وفيها الغدار. هنلاقي اللي بيهتم كتير بالناس ملقاش حد يهتم بيه، واللي بيعيط كتير مش ضعيف، ده شخص مرهق عاطفيا. واللي بيسكت ومش بيرد مش معناه انه راضي عن الكلام، ده مش شايف فايدة في النقاش. واللي بينام كتير مش تعبان، ده بيهرب من المشاكل. واللي بياكل كتير مش شرط يكون جعان، ده زعلان ومخبي. واللي بيضحك كتير مش شرط يكون فرحان، ممكن يكون بيداري وجعه. واللي مش بيسأل مش مشغول، دي أولويات. واللي عايز حاجة بيعملها، والحاجة اللي مش مريحة مش مناسبة حتى لو زينتيها. والثقة لما بتتكسر مش بتتصلح، بيفضل فيها شرخ. واللي بيسامح مش شرط ينسى حتى لو مرت سنين. واللي بيجي على نفسه كتير محدش بيعوضه عن وقته ولا مجهوده. والناس اللي مش جدعة في المواقف مينفعش يكونوا أصحاب. واللي بيحكي لك عن أسرار الناس بيحكي لهم عليكي. في الحياة عندك اختيار، يا تفضلي مستنية الحياة اللي نفسك فيها، يا تبتدي تبنيها من جديد.